انا حتى علبة البيبسي تتغزل فيني، يوم اجي افتحها تقول لي بس. يعني ايمتى بدك تكبر وتصير جحش؟ بس فهمني، ايمتى بدك تكبر بدك تصير جحش؟ يعني ما بتزوع دمك، ما بتستحي؟ لك كبرك ابوك كل شبر من الدنيا. شباب جيت فتحت علبة البيبسي، بطل بطيخ، شو عم تتفرج؟ ميلاد ايه ده، مين ده؟ يا عم الحبيب. مين ده؟ مش عارف. انت فشخت بامي يا عم، ال edit اللي انت علمتها له الحتة دي عرفنا بيها. بس هيجي في مرة ما عليك والله بطردهم الاثنين. زلمة. الاثنين ده نحن هو وراك. والقط. نحن وراك. والله. يا هلا ولا ولا في ايه ولا. شباب رحنا من شوي انا واسلام على المول، اشترينا اغراض للبيت، اشتريت 10 جرابات. والله يعني انا اكثر شيء ممكن ازعل عليه بحياتي. رجعت على البيت يا واقعين يا مسروقين يا ضايعين. شباب احلى 10 جرابات بشتريهم بحياتي. الله يرحم جدك يا معفن، كنت بتجري حافي، دلوقتي بتقول شرابات. جرابات. جرابات. الله يرحم جدك. شرابات، شرابات عصير برتقال. خذ مي. يا ما فيش فوق. والله شباب، والله شباب اكثر 10 جرابات بزعل عليهم بحياتي. رجعت اختفوا، ما لقيتهم لا بالبيت ولا بالسيارة ولا ابدا. دفعت حقهم 100 درهم، عرض 10 جرابات ب 100 درهم. بدي ارجع بكره كمان نجيب.